ليه يا عصام؟ مستريحتش على السباب ولا ايه؟ محللكش السليب ابنية؟ مشاكل النوم بتاعتك؟ طيب انا هشوف لك حل تاني، ماشي. كنا اتكلمنا في فيديو قبل كده عن السليب ابنية وخطورته على الانسان واعراضه زي الشخير، واتكلمنا كمان عن جهاز الاوتو سيباب وازاي هو بيعالج المشكلة دي. بعد ما ظهر جهاز السباب مش كل الناس استريحت عليه، وبدأ يبقى فيه اعراض جانبية على المرضى ومشاكل في الرئة. سببها كان ان ضغط الزفير بيبقى عالي، فالمريض ما بيقدرش يخرج النفس بسهولة، فبسبب كده بيحصل اجهاد على الرئة بتاعته. وفي بداية تسعينات القرن العشرين بدأت شركة فيليبس ريسبيرونكس تحط ايديها على المشكلة دي، وسنة 1992 صنعت لنا أول جهاز باي باب كتطوير لجهاز السي باب. عشان نعرف الفرق ما بينهم خلونا نعرف الأول المصطلحين دول، الاي باب والاي باب. الاي باب انسبيراتوري بوزيتيف ايروي بريشر، هو الضغط الزايد اللي بيفتح مجرى التنفس أثناء الشهيق، والاي باب اكسبيراتوري بوزيتيف ايروي بريشر هو الضغط الزايد اللي بيفتح مجرى التنفس أثناء الزفير. طيب بعد ما عرفنا المصطلحين دول، ايه الفرق بين الباي باب والسي باب؟ في السي باب الاي باب بيساوي الاي باب، اما في الباي باب انت بتحدد كل ضغط فيهم لوحده، يعني بتحدد الاي باب لوحده والاي باب لوحده. لما نتكلم عن السي باب والباي باب، هما تكنولوجيا قديمه جدا تقريبا محدش بيستخدمهم دلوقتي. طيب ايه اللي بيستخدم دلوقتي كعلاج للسليب ابنيا؟ هو الاوتو باي باب والاوتو سي باب. طيب ايه الفرق بين السي باب والاوتو سي باب والباي باب والاوتو باي باب؟ في السي باب والباي باب العاديين انت بتثبت ضغط معين ما بتقدرش تتحكم فيه اثناء النوم، يعني لو المريض ما بقاش محتاج كميه الضغط دي اثناء النوم ما بتتغيرش، بيفضل ثابت زي ما هو. اما في الاوتو سباب والاوتو باي باب انت بتحدد رينج معين بيبدا يتحرك فيه حسب حاله المريض، يعني انت بتحط ضغطين، ضغط قليل وضغط عالي. في بدايه النوم لو المريض محتاج هواء زياده بيبدا يشتغل على الضغط العالي دوت، واثناء النوم لو المريض حالته اتحسنت ومبقاش محتاج الضغط دوت هو هيقل لوحده من غير ما المريض يصحى يظبطه. فطبعا حاجه زي كده احسن بكتير للمريض ايا كان حالته. خلونا نشوف الفرق بين جهاز الاوتو سيباب والاوتو باي باب. الجهاز اللي معانا النهارده هو باي باب اس تي ماركه اوميجا السنغافوريه. طب يا ترى فرق ايه عن الاوتو باي باب؟ الباي باب اس تي بيبقى فيه اس مود وتي مود والاس تي مود. طيب ايه المودز دي؟ الاس مود هو السبونتينيوس مود، بيتفاعل مع الشهيق والزفير بتاع المريض بحيث انه يزود الضغط في وقت الشهيق ويقلله في وقت الزفير. اما في التي مود الجهاز بيديك ضغط تلقائي، بس بتقدر تتحكم في قد ايه الوقت اللي يقعده في الشهيق وقد ايه الوقت اللي يقعده في الزفير. اما الاس تي مود هو نفس الاس مود بس مضاف اليه ان لو المريض قعد وقت محدد ما بيعملش شهيق خالص يتحول للتي مود ويبدا يشتغل تلقائي. الجهاز بيجي معاه نفس ملحقات الاوتو سباب، فلو لسه ما شفتش فيديو الاوتو سباب عملنا فيه انبوكسنج للجهاز وشفنا كل الملحقات اللي معاه، تقدر تروح تشوف الفيديو وترجع تكمل الفيديو ده تاني. طيب عندنا في الجهاز patient report, patient settings, دكتور settings بندخل عليها من هنا، دي اللي بنقدر نتحكم فيها في المود اللي احنا شغالين عليه الجهاز، وتقدر تغير درجه حراره الموديفاير من البكره دي. الجهاز كمان فيه مونيتورنج كامل لشكل النفس. كمان من مميزات الجهاز انه الضغط بتاعه بيوصل ل 25 سنتيمتر H2O. تقدر تطلب الجهاز بكل سهوله وتستغل العرض اللي ميديكال امباير عاملاه عن طريق انك تدخل البرومو كود دوت وانت بتطلب الجهاز من على ابلكيشن ميديكال امباير. ما تنساش لو عجبك الفيديو وفادك باي حاجه تعمل لنا لايك وشير وسبسكرايب ولايك للفيسبوك بيج، وتنزل ابلكيشن ميديكال امباير عشان تطلب منه الباي باب بكل سهوله. كان معاكم محمد هشام من ميديكال ديمو، سلام.